إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا لا تحزن إن الله معنا لا تحزن إن الله معنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، اخواتي وبناتي، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي احسن حال. معاكم ام سناء من قناة بيتك اجمل، وراجعه لكم بيوم جديد وفيديو جديد نبدأ فيه بالصلاة على الرسول عليه افضل الصلاة والسلام. حبايب قلبي الغاليين، عاملين ايه يا بنات؟ وحشتوني جدا جدا. غبت عليكم كده، كان في شوية ظروف وفي شوية لخبطة كده في القناة يا بنات. الحمد لله على كل حال، يعني بحاول اصلح المشكلة اللي في القناة. الفيديو دوت نزل كذا مرة يا بنات واتمسح، فان شاء الله نكمل على خير باذن الله. وراجعه لكم النهارده بقى يا بنات بفيديو كله طاقه ونشاط كده، هيشجعك ويحفزك معايا. عايزه اقولك لو انتي تعبانه وعندك كسل الدنيا كده ومش قادره تعملي اي حاجه وبيتك مكركب على بعض ومش عارفه تبداي منين ولا تعملي ايه، هقولك تعملي ايه. وهم 5 خطوات يا بنات هيغيروا حياتك للافضل. وتعالي بقى قبل ما اقولك عليهم افكرك ما تنسيش تصلي على الرسول عليه افضل الصلاه والسلام في الكومنتات، وما تنسيش بقى بلايك وكومنت حلو منك كده تقولي رايك في الفيديو. ولو انت اول مره بتشوفيني خدي جوله في القناه، ولو عجبتك القناه شرفيني باشتراكك وفعلي الجرس عشان يوصلك مني كل جديد. وتعالوا بقى يا بنات شوفوا معايا الصاله زي ما انتم شايفين كده. بصوا انا شايله فرش الانتريه والمفارش كلها، الستاير اللي هي الشيفون اللي هي البيضه دي، كل الحاجات اللي في الصاله كلها انا شايلاها وغسلاها، حتى اكياس الكوشانات وكده. عامله زي تنظيفه كده عميقه كده يعني، او تنظيفه شهريه علشان نحافظ على البيت يفضل نظيف كده على طول يا بنات. وتعتبر برضو تنظيفه كده تمهيديه او مؤقتا لتنظيفات رمضان، يعني احنا كلها شهر باذن الله او شهر و10 ايام كده ونبدا تنظيفات رمضان، فدي هتسهل علينا كتير. فزي ما انتم شايفين كده بقى انا شلت برضو البيضات اللي هي كانت على الركنه دي، شلت كل حاجه غسلتها. شلتها امتى؟ عملتها امبارح يا بنات. انا لما اكون مثلا ناوي اعمل الريسبشن مثلا تاني يوم او الصلاه يعني، فقبلها بيوم بالليل كده بروح لما كل الحاجات دي كلها وغسلاها، منها اوفر مجهود ووقت في نفس الوقت، يعني ما اقدرش اغسل كله وافرش في نفس اليوم. فانا استغليت الوقت بقى، عملت الكلام ده كله امبارح ونشرتهم بقى كده زي ما انتم شايفين. وقلت بقى النهارده نفض بقى كده الريسبشن كله، وهنشيل بقى كل حاجه من مكانها ونكنس ونمسح كده. وحتى كمان خدت معايا امبارح يا بنات المشايات بتاعه البلكونه اللي هي الموكيت اللي هو لونه زيتي ده يا بنات، ده مش نجيله او مش بديل اللي هو النجيله يعني اللي هو بيتباع جاهز ده، لا ده موكيت لونه زيتي كده. لما بفرشه في البلكونه يا بنات بيديني شكل النجيله، بيبقى شكله جميل يعني ما شاء الله. المهم بقى قبل ما نبدا تنظيف كده يا بنات قلت ايه، نشغل بقى القران الكريم كده. شغلت سوره البقره ما شاء الله، يعني بتفرق معايا جدا يا بنات اما بكون بعمل شغل في البيت، بتغير اليوم خالص ما شاء الله، يعني ايه بركه في البيت كده. ادخل بقى من الغسيل الاول بقى كده. وعايزه اقول لكم برضو عندي غسيل كتير عايزه يتغسل، الملايات اللي انا كنت لماها من على السراير بقى. المهم بقى انا عايزاك لما تكوني بتعملي شغل البيت زي كده، يعني تشغلي نفسك بكذا حاجه في نفس الوقت. هتقولي يا بس انا ما بعرفش اركز الا في حاجه واحده، لا جربي كده وهتلاقي نفسك اخر اليوم انجزت حاجات كتير. كميه الغسيل كله يا بنات، وهبدا برضو ان انا اغسل تاني. هتقولي بقى غسيل امبارح وغسيل النهارده؟ انتوا عارفين يا بنات الغسيل ما بيخلصش. انا دلوقتي هغسل ايه، شويه فواتح كده، والملايات بقى اللي احنا لميناها من على السراير. طبعا افكركم احنا عملنا الفيديوهات اللي فاتت، عملنا اوضه عبد الرحمن واوضه البنات، نزلنا الشتوي وشيلنا الصيفي وعملنا تنظيف عميق للاوض وغيرنا الملايات والفرش والكلام ده كله. فطبعا عندي ملايات كتيره جدا، وعندي بقى الدفايات اللي احنا كنا بنتغطى بيها، عندي شويه غسيل حلوين يعني. فنستغل اليوم بقى في كذا حاجه يا بنات، يعني اشغل غساله مش هقف جنبها بقى، اروح بقى اروق. وطبعا ايه بدات بالبلكونه، اول حاجه كانت كلها تراب زي ما انتم شايفين كده، هننضفها بقى وبعدين ندخل على الصاله يا بنات. وتعالوا نشوف بقى ايه الحاجه اللي مسيطره علينا كلنا دي، ليه على طول تعبانين وهمدانين كسلانين، مالكيش نفس تعملي حاجه، البيت مكركب ومهما تروقي وتنضفي البيت مش باين عليه. بصوا يا بنات، هي شويه حاجات كده بيحصلوا معانا بيوصلونا ان احنا يبقى عندنا زي ايه، حاله اكتئاب او احباط. والحاجات اللي بتحصل معانا دي احنا السبب فيها. طبعا ما بتحصلش مره واحده، هي بص كل يوم يحصل حاجه تلاقي نفسك على اخر الاسبوع خلاص انت قفلتي من البيت واللي فيه والعيال ومش عايزه تعملي اي حاجه. طيب ايه هي بقى الحاجات اللي بتسبب عندنا الحاله دي؟ هم 5 حاجات يا بنات، هقولك عليهم وهقولك ازاي نتخلص منهم. اول حاجه السهر والصحيان متاخر. تاني حاجه اعزكم الله يعني القمامه، انك انت ما بترميش القمامه اول باول.
سواء بقى في المطبخ او في الاوض يا بنات بتسبب طاقه سلبيه. تمام. تالت حاجه الكركبه يا بنات، او اي حاجه مكسره عندك في البيت، يعني مثلا طبق مكسور، اي حاجه في ادوات المطبخ، اي حاجه في الشقه مكسره، دي برضو بتعمل طاقه سلبيه. طيب رابع حاجه الغسيل اللي ما بيخلصش، لازم يكون في مكان للغسيل اللي عايز يتغسل. تعالوا بس اقول لكم انا بعمل ايه كده عشان ما تتوهوش مني. انا خلصت البلكونه يا بنات ودخلت طلعت الغسيل من الغساله وحطيت غيره، وخدت بقى السجاده والحافظه اللي كانوا في الصاله كنستهم من الاول كويس لان ما فيش مكان انفض فيه، فاهميني؟ فبكنسهم الاول والمهم كده عشان نشوف هنعمل ايه. رجعت تاني للغسيل يا بنات، طلعت الغسيل وغيرت بقى الميه لان هنغسل فم تاني، وكالعاده الفم التاني يعني هغسل الغسيل كله مره تانية يا بنات. خلصت اول فم وبغير الميه واحط بقى مسحوق جديد، بحط اوكسي يا بنات وكلوروكس الوان، واغسل نفس الغسيل تاني. تمام، عشان يزهزه كده معانا ويبقى زي الفل كده، كلها حاجات فواتح، فما ينفعش تغسل فم واحد. ونرجع بقى نكمل الصلاه، هنزعف بقى وننفض ونمسح وكده ونكمل موضوعنا يا بنات. وكنا بنتكلم على رابع حاجه وهي الغسيل اللي عايز يتغسل. ما ينفعش تدخل الاوض تلاقي كل سرير عليه شويه غسيل، ومش غسيل في الارض، غسيل على الكراسي. الغسيل اللي بتلميه اللي هو النضيف المغسول يعني ترميه بره مثلا على الانتريه كده، تبص تلاقي الدنيا حواليك كلها غسيل، ده كله برضه بيعمل طاقه سلبيه. وخامس حاجه عدم تهويه البيت، يعني تصحي من النوم كده تفضلي قاعده زي ما انت مقفله شبابيكك، البلكونه مقفوله، حتى لو ما عندكيش بلكونه، لو ما عندكيش شبابيك، لو شقتك كلها على المنور لازم تفتحي الشبابيك كلها. القفله دي كده ما بتجددش طاقه المكان. تمام، احنا كده اتكلمنا على 5 حاجات. طيب جمعي الحاجات دي كلها كده وشوفيها بقى موجوده عندك او موجوده عندك كام حاجه منهم، وشوفي الحاجات دي فعلا بتسبب الكلام ده معاكي ولا لا، يعني بتسبب لك احباط كده وطاقه سلبيه ولا لا. اكيد طبعا، يعني الحاجات دي كلها بتاثر على نفسيه اي حد. طب احنا ازاي نتخلص من الحاجات دي كلها؟ حاجتين 2 هيحلوا لك كل المشاكل دي كلها، وهي النظافه والنظام، دول اهم حاجه. طيب هتقولي ما انا نفسيتي تعبانه، انا مش قادره اقوم اعمل اي حاجه من الحاجات دي. هقولك اول حاجه هتحلي لك كل المشاكل دي كلها، تقومي الصبح كده توكلي على الله، صلي الضحى لو صليت الفجر يعني حاضر، ربنا يعينكم جميعا يا رب كده ويثبتنا. وتقرأي بقى الأذكار بتاعتك، لو ليكي ورد بتقولي كل يوم الصبح كده اعمليه الصبح. تمام، وشغلي بقى سورة البقرة. يا سلام يا بنات على سورة البقرة الصبح كده، البركة كلها، الراحة النفسية، الطاقة الإيجابية، حقيقي بجد والله. يعني هو كلام ربنا كله جميل ما شاء الله يعني ويريح القلب، بس سورة البقرة ليها تأثير كبير جدا، بتفرق جدا في يومنا. شغليها الصبح كده وابدأي بقى شوفي شغل بيتك، وممكن تظبطي مواعيد، يعني ايه مثلا سورة البقرة مثلا بتاخد ساعتين على حسب الشيخ مثلا، يعني انا قلت لكم المعلومة دي كتير، دي انا حاجة انا بطبقها انا ماشية عليها. مثلا حسب الشيخ، مثلا كنت مشغله للشيخ ماهر المواكلي ما شاء الله، الله يفتح عليه، صوته جميل جدا ومريح. فمثلا بتاخد حوالي ساعتين. انت مثلا قولي انا في الساعتين دول مثلا هكون لميت شغل البيت كله، انا مثلا هكون نزلت الدولاب وعملته، انا عندي سجادتين هغسلهم، فاهماني؟ دي هتشجعك ان انت تنجزي وتخلصي بسرعه. وطول بقى ما انت شغاله اقراي القران مع الشيخ كده، هتريحي قلبك، هتلاقي نفسك كده ما بتفكريش في حاجه تانية، يعني مش شاغله بالك بالناس وبالدنيا وده عمل ايه وده راح فين وده جه منين وده جاب ايه لا، هتلاقي نفسك في دنيا تانية خالص، فاهماني؟ هتفرق معاكي جدا. فالقران يا بنات راحه نفسيه، لازم بيتك يتقرأ فيه القران، لازم، ده اساسي. تاني حاجة انك انت تفتحي الشبابيك او البلكونة، لازم تهوي البيت، لازم تجددي الطاقة اللي موجودة في البيت، تخرجي الطاقة السلبية وتدخلي بيتك طاقة ايجابية، الشمس والنور والهواء، حتى ريحة البيت مهما كنت منظفة لما بيكون مقفول فترة كبيرة بيبقى ريحة، يعني ريحته مش حلوة، فاهماني؟ فلازم تفتحي الشبابيك حتى لو شقتك على منور. انا كنت قاعدة في شقة يا بنات، قبل الشقة دي كانت اوضتين وصالة، كانت شقتي في بيت العيله يعني، انا عندي بس بلكونه واحده، يعني هي بلكونه اللي على الشارع، وكل حاجه على المنور، اوضه النوم والصاله والطرقه المطبخ الحمام كل حاجه على المناور. لازم افتح البلكونه الصبح تهوي الشقه كلها، افتح المناور، افتح كل حاجه. بتغيري طاقه المكان، ده اساسي. حتى لو في الشتاء افتحي الصبح كده والشمس طالعه كده، افتحي مثلا نص ساعه ساعه كده، هوي الشقه وارجعي قفلي تاني. تمام، فدي حاجه مهمه جدا هتفرق معاكي وجربيها. وبصي يا بنات انا بعمل ايه دلوقتي، انا خدت الصاله خدتها على جزئين كده، يعني نضفت جزء ودلوقتي بكمل الجزء التاني. الجزء الاولاني كان عند الانتريه، شلت الانتريه كله من مكانه، نضفت تحتيه يعني كنست ومسحت والكلام ده، رجعت الانتريه مكاني، ودلوقتي انا شلت الركنه من مكانها، نفضناها، وبرضه همسح مكانها ورجعتها تاني مكانها اهو. وبرضه ايه، متابعين الغسيل كده زي ما قلت لك، تشغلي نفسك في كذا حاجه عشان يومك يبقى فيه انجاز، تبقى عملتي حاجه. وكده خلصنا الصلاه يا بنات، واقفين على الفرش، بس جبت برضه فرش وجهزته ان انا ايه هفرش، بس لقيت بقى الوقت ايه معايا ضيق، لازم اعمل الغدا، فهدخل بقى المطبخ يا بنات واعمل معاكم شويه وصفات حلوين جدا هيعجبوكم، وخليكي معايا لاخر الفيديو عشان نكمل موضوعنا ونشوف ازاي هنتخلص من الطاقه السلبيه.
وشوفوا معايا الشكل النهائي للصاله، ان شاء الله هتعجبكم جدا، فيها شويه تغييرات حلوين قوي يا بنات. وتعالوا بقى نشوف كده مشترياتي النهارده. الحاجات اللي هي الاساسيه، البصل والبطاطس، بصوا دول مفيش غنى عنهم في البيت خالص. واول باول طبعا لازم اول ما بيخلصوا كده لازم اجيب. لقيت عرض بطاطس زي بنات من عند تاجر بنجيب من عنده جمله. ما شاء الله اللهم بارك، النهارده ال5 كيلو كانوا ب35، يعني الكيلو كده ب7 جنيه. طبعا هي كانت ب40 وب45، يعني كانوا الخمسه ب45 ب40 على حسب. فالعرض النهارده كان حلو جدا. البصل ثابت بقاله فتره، ال5 كيلو ب50. بس ما شاء الله البصليه جميله كده وحلوه، تقعد معاكي فتره، ما برميش منهم بصلايه يا بنات. زي ما قلت لكم قبل كده، هو بيعبي الشنطه كده، يعني هو دي العروض، انا مش بروح انقي حاجه، هي الشنطه 5 كيلو. بس البصل كله بيبقى حلو وسط كده، مش بحب البصل الكبير قوي. وبتلاقي فيه كام بصلايه صغيرين كده، دول مثلا للشرب او حاجه. البطاطا برضو لقيت ال5 كيلو ب30. انا كنت جايباها معاكم من كام يوم، كان الكيلو ب10 جنيه، كنت جايبه 2 كيلو ب20 من مكان تاني يعني يا بنات، مش من التاجر ده يعني. لقيتها بقى عنده 5 كيلو ب30، ما شاء الله جميله. جبتها. وبصوا بقى خدت حبه كده حلوين، حطيتهم في ميه. عشان ايه؟ طبعا انتوا عارفين البطاطا بتبقى كلها طينه كده، فمحتاجه تنظيف كتير، فبنقعها شويه كده وبعدين هعملها معاكم. وتعالوا نشوف بقى هنعمل غدا ايه النهارده. النهارده انا هعمل مكرونه بالبشاميل يا بنات، بس هعملها بالفراخ مش باللحمه المفرومه. كان عندي صدر فرخه كده في الفريزر، طلعته. وهبدا بقى ان انا اقطعه زي كانك بتقطعيه البانيه، فاهماني؟ حلقات كده. بس طبعا دلوقتي هو ايه، بص السكينه مش ماشيه فيه، لان يعني انا ما طلعتوش من بدري، انشغلت في التنظيف يعني يا بنات، وما طلعتوش من بدري، فهسيبه شويه يفك من التلج كده. وايه، ورحت ولعت على ميه المكرونه، وميه غليت حطيت المكرونه، وهبدا بقى اجهز البصل يا بنات للفراخ يعني. معلقه سمنه على معلقه زيت كده، وعملت بصلتين حلوين، عملتهم مكعبات كده في الكبه يا بنات، وهنزل بيهم بقى. وطبعا انا مش معليه النار قوي عشان ايه البصله ما تحمرش يا بنات، يعني قبل ما اقطع البانيه، لان كده لسه هروح اقطع البانيه. بس انا حبيت ان انا استغل الوقفه يعني. صفيت المكرونه بقى، وهبدا ان انا اعمل البشاميل يا بنات. وعندي شوربه في الفريزر، كنت حطاها في العلبه اهي، طلعتها وحطيت عليها شويه ميه كده في الحله، برضو تفك مع ايه، مع نفسها كده بالراحه. خلاص كانت معايا بقى صدر فرخه فك كده. وعايزه اقول لك ان ما شاء الله صدر الفرخه، يعني بصي هي صدر واحد من الفرخه هيعمل معانا صينيه المكرونه دي، وهتبقى تحفه يا بنات. هو ما شاء الله صدر حلو مش قليل، هتشوفي معايا دلوقتي. طبعا انا كنت غسلاه منضفاه وعاملاه معاكم في التقسيمات بتاعه الشهر. قطعته شرايح كده يا بنات زي البانيه، وبعدين بدات ان انا اقطعه ايه، شرايح صغيره جدا كده، كانك هتعملي شاورما، فاهماني؟ برضو غسلته غسله سريعه كده، ورحت ايه نازله بيه بقى على البصل. كان البصل معانا دبل كده، رحت نازله بقى بيه، وحطيت شويه فلفل اسمر. بس لقيتهم صغيره، حطيت تاني، وحطيت شويه بابريكا وشويه كاري وشويه 7 بهارات. تمام. وقلي بقى كل الكلام ده كله مع بعضه. وعندنا شويه فلفل الوان، الفلفل ده القديم يا بنات، مش اللي انا عملته معاكم في الفيديو اللي فات، لا انا بطلع القديم الاول، ده كنت انا عاملاه قبل كده، فقلت اتخلص منه الاول عشان اول باول كده تجددي، طلعي القديم وتخلي الجديد. تمام. شويه فلفل الوان برضو بيزودوا معاك الكميه وبيدوا طعم حلو جدا للفراخ. بصي ما شاء الله كميه حلوه ازاي. نرجع بقى للبشاميل اللي عندنا. الشوربه خلاص يا دوبك فكت كده، مش غليت معايا، كنت نازله عليها بنص كيلو لبن، يبقى كده معانا المقدار كيلو، يعني هو الشوربه كانت حوالي نص كيلو او نص لتر يعني. نزلت بكوبايه او مج دقيق ومعلقتين نشا، وده كله على البارد، انا موطيه النار جدا يا بنات، يعني اللبن يكون بارد وتكون الشوربه برده يا دوبك هي كانت دافيه كده بسيط. ونزلت عليهم بالدقيق والنشا زي ما قلت لك، وقلبت كويس. ونزلت بقى بنص علبه جبنه عبور بطعم القشطه يا بنات. بصي بتودي البشاميل ده في حته تانية خالص، هي كانت عندي فاضله من الفطار يعني، رحت ايه حطاها كده. ونحط بقى شويه فلفل اسمر تانيين، واظبطي بقى الملح بتاعك، وقليه بقى باستمرار طول ما انت واقفه، قليه باستمرار عشان البشاميل ما يكلكعش معاكي. وطبعا بنحط معلقه زبده. انا بحب اعمل البشاميل بالطريقه دي يا بنات، مش بحب خالص ان انا احمر الدقيق، بيبقى تقيل جدا وبيغمق معايا. تمام. فانا بعمل كله على البارد زي ما انت شايفه كده. بصي البشاميل ما شاء الله عامل زي الكريمه. تمام. اهم حاجه يبقى على البارد، مش تحطي الحاجات دي كلها على النار والنار عاليه، مجرد ما تحطي الدقيق هيكلكع معاكي، لا كل حاجه بارده. وبعدين يبدا بقى كده الحاجه تغلي مع بعضيها كده، اول ما تعمل فقاقيع كده بطفي عليها. تمام. بعمل ايه بقى يا بنات، خدت منها كميه كده في طبق بره، يعني خدت ايه حوالي تلت البشاميل كده، وخدت المكرونه كلها رحت نازله بيها على البشاميل اللي في الحله وقلبتها كويس. انا عايزه المكرونه تطعم كويس جدا من البشاميل، مش بحب احط يعني مثلا المكرونه كده راقيه يا بنات وبعدين احط جزء من البشاميل اللي فوقيها، لا بحب اقلبها بالبشاميل كده. جبت بقى صينيه مدهونه بالسمنه برده يا بنات، ورحت حاطه برده ايه حوالي معلقتين 3 كده من البشاميل، عملت زي ارضيه كده او قاعده كده في الصينيه من تحت. ونزلت بقى بالمكرونه اللي هي متقلبه في البشاميل يا بنات، ماشي، بتبقى تحفه، طريقتي دي جميله جدا، انا مجرباها، ولما جيت غيرت ما طلعتش حلوه زي ما بعملها. نحط بقى الحشوه بتاعتنا. ما شاء الله اللهم بارك، بصي صدر الفرخه مش قليل والله يا بنات، ما شاء الله اللهم بارك يعني. ننزل بقى بقيه المكرونه كده من على الوش برده يا بنات، ماشي. ودايما بخلي يعني الجزء اللي تحت بيبقى اكتر شويه المكرونه عشان الخلطه ما تقعش، فاهماني، ما تنزلش في الارضيه.
جيت بقى معايا البشاميل اللي فاضل بقى، رحت حطيته على الوش كده يا بنات، نغطي بيه بقى المكرونه. ومعانا بقى بيضايه وحط عليها شويه فلفل اسمر، بس انا هنا نسيت احط فلفل اسمر يا بنات، ضربتها كده على طول ورحت حطها على الوش. تمام. هوزعها برضو كده، بس بقى ايه، افتكرت بقى الفلفل الاسمر. عايزه اقول لكم انا مستعجله جدا يعني، عايزه افرش الصاله، وطبعا الشغل كتير. فالمهم رحت حاطه بقى شويه فلفل اسمر على الوش كده، لازم طالما في بيض تحطي فلفل اسمر، تمام، عشان نمنع اي ريحه زفاره ولا حاجه يعني. حطيت بقى في الفرن يا بنات. تعالوا نعمل جنبيها ايه، هنعمل جنبيها صينيه جلاش، بس مش باللحمه ولا بالفراخ. حاجه كده يعني، قولي عليها فطيره، قولي عليها بيتزا، جميله جدا، تكلفتها بسيطه برضه يا بنات، مش كتير يعني. المهم كده عندي لفه الجلاش، لقيتها كبيره ما شاء الله، يعني هي يعني طويله عن الصينيه. فبعمل ايه، باخد جزء من الجنب كده يا بنات، شلته زي ما انت شفتي معايا كده، وبعدين بقسم اللفه جزئين، بشيله كده عشان ما ينشفش معايا. باخد الجزء الاولاني بقى واحط في الصينيه كده برضو، ولو في زياده زي ما انت شفتي معايا، ان انا عندي صاج مربع مش مستطيل. بتنيها كده في الجنب، بس مش كلها فوق بعضيها. ارجع بقى الف الصينيه واعمل الجنب التاني، عشان ما يبقاش الزياده كلها في جنب واحد. فاهماني كده؟ القطعه بقى اللي انا ايه خدتها بالطول كده وشلتها من اللفه كلها بالطول، ببدا اعملها زي برضو راق كده من النص، ارصهم جنب بعضيهم بالشكل ده زي ما انت شايفه كده. تمام. وبرضو ادهن السمنه والزيت. انا حاطه في الطاسه دي يا بنات شويه معلقتين سمنه على شويه زيت، بحب اعمل الجلاش بسمنه على زيت. السمنه بس بتخليه تقيل، والزيت بيخليه ينشف. وبدهن منهم بقى يا بنات كده بين كل ورقتين، تمام، يعني كل ورقتين ادهن ايه بالسمنه على الزيت كده. هنحشيها ايه بقى يا بنات، هنحشيها لانشون وجبنه رومي زي ما شفتي معايا كده. على فكره يعني، بصي اللانشون ده كان ب 12 جنيه والجبنه الرومي ب 20 جنيه. مش كتير، تمام، بس يعني حاجه كده مختلفه. بقطعهم كده حلقات زي ما انت شفتي، قطع صغيره كده، واحطهم بقى في الحشو في النص كده. حطيت برده شويه فلفل الوان زي ما شفتي معايا. وهنكمل بقى بقيه لفه الجلاش بنفس الطريقه برده يا بنات. الزيادات برده هنحطها في الجناب كده. نيجي بقى لاخر ورقه، تمام، هنخلي بقى الزيادات دي تتنيها لجوه اهي، بصي كده تتني بقى ايه لتحت، عشان لو سبتها كده على الحرف كده هتنشف معاكي في الفرن وهتتحرق معاكي، ومش هيبقى طعمها حلو ولا شكلها حلو. تمام. كل الزيادات معايا نخليها ايه لجوه كده. ونبدا برضو ان احنا نقطع الصينيه يا بنات، بقطعيها برضو بالطريقه اللي تعجبك. انا ساعات بقطعها زي مثلثات كده يا بنات، زي البيتزا يعني. بس انا قطعتها مكعبات النهارده. وهبدا بقى اهم حاجه انك انت تمشي بالسمنه والزيت كده برضو على جوانب الصاج كده يا بنات، عشان تعرفي تطلعيه بسهوله وما يتحرقش من الجنب او يمسك في الصاج يعني. معايا بقى كوبايه لبن. تمام. عايز احط لبن على شوربه، تمام، انا ما كانش عندي شوربه، الشوربه كانت خلصت، فحطيت كوبايه لبن صافي. نسقي بيها كده الصينيه، وتلفي الصينيه يمين وشمال كده عشان تتشرب كويس زي ما انت شايفه معايا كده. وبعدين برضو في نفس الكوبايه عملت بيضايه كده، ضربتها بشويه فلفل اسمر، وننزل بيها على الوش كده يا بنات. تمام. برضو بوزعها كده، برضو بميل الصينيه كده. وبصي في حاجه سودا كده، ده الفلفل الاسمر بس كلكع في حته يعني، ما تقلقيش مش حاجه بتجري يعني. المهم يعني يا بنات، في تكه كده انا بحطها برضو، شويه حبه البركه وشويه سمسم. دي اختياري برضو لو انت حابه تحطيها، بس بيدوها طعم تاني خالص يا بنات. اصلا حبه البركه مع السمسم حاجه كده ما شاء الله اللهم بارك يعني. حطيتهم بقى في الفرن، حطها على الوش كده، لسه الصاج بتاع المكرونه لسه على الرف اللي في النص يا بنات. خد معايا برضو ايه لون كده واستوى من تحت كويس. في تكه برضو انا بحطها برضو دي اضافيه، بس بتفرق معاكي. دي علبه قشطه يا بنات، هي مش غاليه، ب 15 جنيه. بحطها على الوش كده. كنت الاول بحطها في البشاميل نفسه، لقيتها مش بتبان اصلا يعني، بحس ان طعمها مش باين. دلوقتي انا خففتها بشويه لبن لان هي تقيله، فحطيت لها شويه لبن كده عشان اعرف ان انا اوزعها على وش الصاج كده زي ما انت شايفه. عايزه اقول لك بقى، بصي حاجه تانية يعني، وديت المكرونه دي في حته تانية خالص. جميله قوي ما شاء الله، والعلبه حلوه يعني، كفت كده ايه، غطت وش الصينيه كله كده. حطيتها بقى من فوق عشان ايه تحت الشوايه بقى يعني يا بنات، والجلاش ايه تحت. ونيجي بقى للبطاطا يا بنات، ونشوف نعملها ازاي. وعايزه اقول لك النقعه اللي نقعناها دي كده حوالي ساعه اهو. خليتها اتغسلت معايا بكل سهوله يعني، كان ما فيش اي حاجه ثابته فيها، على طول كده تحت الحنفيه، ما خدتش في ايدي وقت خالص. ببدا بقى اشيل بقى الجزء اللي فوق والجزء اللي تحت كده، واي جزء كده مش عاجبني في البطاطا. وهنعملها في الحله عادي يا بنات كده، بحط ورقتين كده عشان بس البطاطا ما تلزقش في الحله. وببدا ان انا ارص البطاطا، وبخلي البطاطا اللي هي الكبيره شويه اللي هي التخينه يعني تبقى من تحت عشان تستوي معايا، والرفيعه تبقى من فوق. حطيت عليها كوبايه ميه كده وولعت عليها. وبعدين هقول لك برده هنعمل فيها ايه تاني. وتعالي بقى نعمل احلى صينيه كيكه. كده كده مولعين الفرن بقى، فقلت بالمره يعني هنعمل كيكه بسيطه كده وسهله خالص ومختلفه في نفس الوقت. ومقاديرها ايه يا بنات، معايا كوبايه سكر، كوبايه لبن، نص كوبايه زيت، 3 بيضات، كيس كيك شيف، كيسين فانيليا، علبتين دانيت. ومعايا في الطبق دوت كوبايتين ونص دقيق، ومعلقتين نشا. تمام. تعالوا ننزل بقى اول حاجه كده بالبيض وعليه الفانيليا، ونضربه من الاول كويس كده في الخلاط. تمام. ضربه. وبعدين هننزل عليهم بكوبايه السكر، نضرب برضو ضربه.
يعني كل ما تحطي حاجه تضربي. دي طريقتي في الكيكه على طول يا بنات، يعني مهما اختلفت المقادير هي الطريقه واحده. ان احنا كل ما نحط حاجه من المقادير بنضرب ايه كده. حطينا بعديها الزيت وبعدين اللبن، وحطيت ذره ملح وشويه خل. بصي يعني نص معلقه شاي كده تحطيها خل، ونضرب كله مع بعض. وفي اخر ضربه بقى، مع خلاص مش هتحطي حاجه تاني، اضربي ايه ضربتين 3 كده في الخلاط. معايا بقى هنا زي ما قلت لك كوبايتين ونص دقيق ومعلقتين 2 نشا. النشا بتخلي الكيكه معاكي هايشه وحلوه كده. وعليهم بقى كيس الكيك شيف، وهنزل بقى بالخليط بتاعي كله، ونضرب بقى كله كده ايه بالمضرب. بصي يعني هي كده ممكن تحتاج معانا شويه ميه كمان، وفعلا احتاجت معايا شويه ميه لان لقيتها لسه تقيله كده. فبحط شويه ميه في الخلاط عشان انزل حتى ايه اللي موجود في الخلاط كده. هو يا دوبك حبه صغيرين زي ما شفتي معايا كده، وضربت كده القوام كده حلو جدا يا بنات. تعالي بقى نشوف هنعمل الدانت ازاي، هنستعمل الدانت في ايه. انا قسمت بس الاول الخليط كده معايا جزئين في طبقين كده. وهم كان عندي الولاد عايزين الكيكه بالشوكولاته، تمام، وانا ما لقيتش كاكاو. الكاكاو الاسباني مش موجود هنا دلوقتي، والكاكاو اللي هو السايب مش بيبقى حلو يا بنات. يعني اخر مره جبته حسيت ان هو زي ما يكون ايه فيه تراب كده. فالمهم فكرت ان انا احط الدانت، يعني دي اول مره اجربها، تمام. فجبت علبتين دانت وحطيتهم كده يا بنات على نص الخليط كده، تمام. بس حسيت ان هم قليلين. بعت عبد الرحمن يجيب علبه تانية، اتاخر عليا. فانا هكمل بقى بالايه بالمقادير دي كده يا بنات. معانا بقى جزء كده اللي هو عليه الدانت، اللي هو مثلا بطعم الشوكولاته كده زي ما انت شايفه، والجزء التاني اللي هو زي ما هو عادي خالص. جبتي برده صينيه كده مقاس 28، دهنتها بالسمنه كويس. وبصي بقى هبدا انزل كده ايه بكبشه كبشه كده، يعني حبه حبه كده من هنا ومن هنا. اول حاجه تبداي باللون الغامق عشان تحددي ايه حرف الصينيه كده، وتبداي بقى تنزلي ايه بالمعلقه كده وتلف. لان انا بصي دايما عندي المطبخ مش عارفه مايل ليه كده، فبتلاقي ايه في جنب بيميل معايا. فطول ما انا شغاله كده بلف الصينيه معايا. هنكمل بقى يا بنات بنفس الطريقه دي كده لحد ما ايه ما نخلص الكميه كلها اللي موجوده معانا، تمام. هتبقى بالشكل ده كده زي ما انت شايفه. معانا بقى اخر حبه كده، يعني هحاول اخد ايه برضو حبه من هنا وحبه من هنا. انت بس بصي مجرد ما بتحطي بالكبشه كده هي بتجري لوحدها، تمام. بس طبعا مش ده الشكل النهائي، عايزين بقى نعمل شكل حلو كده. بتجيبي بقى سكينه رفيعه كده وتبداي ان انت ايه تاخدي من نص الصينيه للاخر كده قصاد بعضيهم. بصي كل خط تاخدي قصاده خط الناحيه التانية، بس ابداي الاول من نص الصينيه. وكل ما تعملي تمشي بالسكينه تمسحي المنديل الاول قبل ما تمشي الخطوه التانية. بصي كده عشان بس ما تلخبطلكيش الرسمه. تاخدي كده زي ما انت شايفه من النص كده، تمام. ممكن نكتفي بالشكل ده كده بس يا بنات. بس انا هاجي بقى ايه بصي عايزه ازود الشكل شويه. هاجي بقى من حرف الصينيه وامشي ايه لغايه نص الصينيه كده. اهم حاجه انك تمسحي السكينه كويس في كل خطوه بتعمليها عشان بس ما تلخبطيش الرسمه يا بنات. عايزه اقول لكم شكلها جميل جدا، بس هو يعني ايه المشكله في ايه ان البتين الدنت ما لونوش الجزء بتاع الكيكه كويس، او يعني الجزء اللي احنا قسمناه في الخليط بتاعنا ما غمقش قوي زي ما بتحطي الكاكاو. الكاكاو بيخليها غامقه قوي، فلما تيجي ترسميها بقى بتبقى الرسمه واضحه معاكي عن كده يعني. بس انا عايزه اقول لكم ان هي دلوقتي كده ريحتها جميله جدا قبل لسه ما تتعمل في الفرن يعني. كده بقى انا طلعت المكرونه والجلاش يا بنات، وهحط بقى الكيكه. بصي بقى صينيه المكرونه ما شاء الله اللهم بارك، والجلاش. انا مش بحب احمر الحاجه قوي يا بنات، اصلا صحيا غلط ان انت تغمقي الحاجه يعني، تمام. عايزه اقول لك برده ريحتهم جميله جدا. والجلاش تحسيه زي ما قلت لك عامل زي الفطير مثلا، زي البيتزا. وممكن بقى كمان تغيري الحشوه، يعني الحشوه دي ترجع لك انت بقى الحاجه اللي تحبيها. في ناس مش بتحب اللانشون، يعني ممكن تحشي مثلا ميكس جبن كده، ممكن تحشي بسطرمه. يعني بصي الحشو ده بتاعك انت اللي يريحك. بس جربي بقى تحطي شويه السمسم وحبه البركه كده، بيفرقوا جدا يا بنات. يعني حاجه جميله ما شاء الله اللهم بارك، واختلاف برده حاجه مختلفه وتغيير، تمام. المكرونه برضو بصي القشطه اللي على الوش دي ودت المكرونه في حته تانية خالص، مديها طعم جميل جدا يا بنات، يعني احلى من الجبنه الموتزاريلا. انا جربت المكرونه البشاميل دي بطرق كتيره جدا يا بنات. يعني جربت مثلا احط لها على الوش جبنه رومي، احط لها جبنه موتزاريلا. الجبنه الموتزاريلا دي بتديكي مطه كده بس ما فيش طعم خالص. الجبنه الرومي جميله جدا، بس يعني تغيير قلت اجرب القشطه كده. القشطه جميله، اي حاجه تحطيها في الفرن كده حطي عليها القشطه على الوش كده بتديها طعم تاني خالص. والمكرونه البشاميل اللي بالفراخ برده يا بنات جميله جدا، وبرده مختلفه عن اللي باللحمه، تمام. تعالوا بقى نشوف البطاطا كده، هي خلاص استوت معانا. بعمل ايه بقى بجيب شوكه كده وابدا ان انا ايه اخرمها كده كلها كده، واحط شويه السكر بقى. السكر ده بقى ايه بصي مجرد ما تغطي الحله كده السكر ده هيتكرمل معاكي، والبطاطا بقى تشرب منه كده. وبصي بقى اللون والطعم حكايه يا بنات تحفه، من غير بقى ما نحط في الفرن ولا صاج ولا حاجه. انا عملت معاكم البطاطا كذا يعني بكذا طريقه، وكلها طرق احلى من بعضيها واسهل من بعضيها. دي لما تكوني بقى انت مستعجله وعايزه تعملي حاجه حلوه لاولادك كده، هي بصي في الصينيه كده او في الحله على النار، وحطي ايه عليها السكر بعد ما تستوي. ما شاء الله جميله، ومن الاكلات اللي هي الشتويه اللي بتدفي، والولاد كلهم بيحبوها. وفي نفس الوقت هي مش مكلفه، يعني انت لو نزلت السوق جبت 2 كيلو مثلا ب 15 جنيه وعملتيهم كده اخر النهار للولاد كده حاجه حلوه.
تمام. بألف هنا وشفا كده. تعالوا بقى نشوف الكيكه، ما شاء الله اللهم بارك، طلعت بقى بالجمال ده. عايزه اقول لكم يا بنات ريحتها تحفه فعلا، ادانت فرق جدا معاها. ادانت طعمه حلو وريحته جميله جدا في المعجنات. يعني انا اول مره اجربها اهو. المهم بقى دي بصوا العلبه اللي عبد الرحمن جابها، يعني انا بعته يجيبها عشان احطها في الخليط، كان اتاخر عليا. فالمهم قلت احطها على الوش كده يا بنات، برضو خلت طعم الكيكه مختلف خالص. يعني كده 3 علب دانت، والدانت مش غاليه على فكره، انا جايبه العلبه ب6 جنيه. يعني انت لو هتجيبي مثلا الكاكاو الاسباني ب35 جنيه، وساعات بلاقيه ب40 على حسب يعني. فبرضه مش مكلفه، فاهماني، وحاجه مختلفه. حتى برضه حبيت ان انا في التقطيع اقطعها بطريقه مختلفه. يعني بص دايما الاولاد بيحبوا الاختلاف في كل حاجه. يعني هي نفس مقادير الكيكه بتاعتنا اليوميه، ادانت غير طعمها، والتقطيعه دي غيرت شكلها، مش التقطيع العادي. بص بقى ما شاء الله اللهم بارك. وحتى اللون بتاعها، ان انا كنت متضايقه ان اللون بتاعها مش غامق من جوه، يعني شكل التايجر كده، او شكل الرسومات اللي عملناها مش باينه، عشان الدانت مغمقش معاكي العجينه او الخليط يعني. خلاها دلوقتي شكلها عامل زي ما يكون فيها كريمه من جوه، يعني مخلي لما تشوفها من بعيد كأن فيها كريمه. والطريقه دي في التقطيع يا بنات خلت معاكي ما شاء الله كميه يعني كتيره ما شاء الله يعني، والقطعه حلوه مش صغيره برضه. فبألف هنا وشوفها بقى، انا عجبت الولاد جدا. خلصنا بقى كده المطبخ بتاعنا واتغدينا بألف هنا وشفا، عملنا لهم الحلو بتاعهم. نكمل بقى الفرش بتاعنا يا بنات، ونبدأ بالركنة. والبيضات دي يا بنات بتاعت الانتريه اصلا، يعني اخواتي وحبايبي اللي متابعيني عارفين انا كنت جايباها للانتريه، كنت شايلاها للعيد. بس لما جبت الركنه حبيت ان انا ايه احافظ عليها شويه عبال ما اجيب لها كفر يعني. رحت حطيت البيضات دي وشكلها ماشي، يعني هي شغاله برضو، ممكن يكون اللون مش لايق قوي، بس هي التطريز اللي فيها فيه من لون الركنه. فانا ماشيها كده يعني عبال ما اجيب لها كفر باذن الله على العيد كده ان شاء الله يعني. وتابعوا معايا بقى طريقه الفرش كده، وقولي رايكم في اخر الفيديو. ونكمل موضوعنا يا بنات. كنا اتكلمنا قلنا من اهم الاسباب اللي تخليكي تخلصي من الطاقه السلبيه. وقلنا اول حاجه الصحيان بدري وقراءه القران والاذكار بتاعتك، تحصني بيتك وتحصني اولادك وتحصني نفسك كده، وتبني بيتك بركه. قلنا تاني حاجه تفتحي البيت وتهوي وتدخلي الشمس والهواء والنور، وتغيري طاقه المكان. تالت حاجه يا بنات وهي اهم حاجه زي ما قلت لك القمامه. ما تقعدش في البيت، ما تباتش في البيت على قد ما تقدري. وحاولي تخلي كل السلات اللي موجوده في البيت تكون مقفوله، لان يعني اعزكم الله الشيطان بيتجمع حوالين القمامه والحاجات اللي زي كده، وبيعمل طاقه سلبيه في المكان اللي موجود فيه طبعا اكيد يعني. فيعني لو انت خلاص عندك السلات بتاعتك مفتوحه زي عندي كده، خلاص انت ماشي بيها نفسك، بس ما تخليش القمامه تبات فيها يعني. واهم حاجه طبعا السله بتاعت المطبخ تتنضف اول باول، وبعد ما تفضي القمامه تغسليها كويس جدا. تمام. دي من اهم الحاجات اللي بتعمل كمان كركبه في المطبخ، وتديكي طاقه سلبيه وتكرهك في المطبخ والمواعين. ورابع حاجه معانا يا بنات الغسيل، تهتمي شويه بالغسيل. الغسيل النظيف يطبق ويتحط في الدولاب اول باول، يعني لميت الغسيل وانت واقفه في البلكونه كده طبقيه، او اقعدي على كنبه الانتريه كده طبقيه على طول، المهم ما تكوميش غسيل. يعني كوبايه شاي كده وهي طبقي غسيلك. مثلا الغسيل بقى اللي مش نظيف اول باول كده تقومي تلمي كده الغسيل اللي في الشقه كلها كده، وتحطيه في السبت بتاعه لحد ما تيجي تغسليه. وخامس حاجه يا بنات الكركبه اللي هي اي حاجه ملهاش لازمه عندك في بيتك اتخلصي منها. اي حاجه مكسره اتخلصي منها، برضو دي طاقه سلبيه. البيت لما يكون مليان كراكيب كتير وحاجات كتير مش بتستعمليها، انت بتتعبي في التنظيف، بيبقى الموضوع صعب عليكي. والكركبه دي بتتعب العين، يعني انت لما تيجي تبصي كده المكان مش مريح. دي كلها حاجات كده بيسبب لك بقى الطاقه السلبيه والكسل والخمول، فاهماني. تعالوا بس الاول كده اقول لكم بقى، شوفوا معايا كده الشقه بعد الفرش بقى يا بنات، وقولي بقى رايكم كده. كان يوم طويل وفي مجهود كبير ويعني شغل كتير، بس الحمد لله انا راضيه عن النتيجه ما شاء الله. شكل الصاله كده بقى مريح ومرتب كده يا بنات. كنت انا انشغلت فتره يعني، قعدت اسبوع كده بروقها على الماشي كده، عشان ايه طبعا مشغوله في اللبس بقى الشتوي والاوض والكلام ده كله. فقولوا لي بقى رايكم كده في اخر الفيديو بقى كده. ايه رايكم في الشقه والتنظيف باين ولا لا، والنظام حلو؟ ولو في تعليق عن اي حاجه مثلا ممكن ان انا اغيرها قولوا لي برضه، انا بحب اخد رايكم يا بنات. وزي ما قلت لكم الكفر دوت او البياضات دي مش بتاعه الركنه، انا حطاها مؤقتا بس. والكرسي اللي حطاه جنب الركنه ده عشان اللي بيجي يقعد مثلا، يعني اعزكم الله مثلا يقلع الشوز بتاعه او يلبس الشوز مثلا، يبقى قاعد على الكرسي ده كده. في المستقبل يعني انا ناوي اغيره واجيب مثلا اللي هو البف اللي هو بيتحط مثلا على جنب، يكون برضو لون الركنه كده، يبقى شكله حلو برضو، فاهماني. والمهم يا بنات بقى قبل الفيديو بتاعنا ما يخلص نكمل كلامنا. ودلوقتي كده انا قلت على كل الخطوات اللي بتسبب لك الطاقه السلبيه في المكان والكسل والاكتئاب. طيب انا بقى اتخلص من الحاجات دي ازاي؟ هتخلصي بيهم بجدول عملي تعمليه، جدول اسبوعي وجدول يومي. تمام. جدول اسبوعي انك انت تنظمي شغل البيت كله، كل يوم تعملي حاجه.
او بناء عن ايه؟ مثلا عن صحتك ومجهودك. شوفي انت صحتك تقدري تعملي قد ايه. طبعا كل واحد بيته ونظامه ماشي بطريقه غير التاني، وعلى حسب برضو عدد اولادك، لان عايزين رعايه. فانت مثلا شوفي، مثلا ممكن تعملي الريسبشن كله في يوم زي ما عملته معاكم النهارده. يوم تاخدي مثلا الاوضه بتاعتك، يوم اوضه الولاد، يوم للمطبخ. ما تتراكميش الشغل كله في يوم واحد. ده بالنسبه لشغل الاسبوع، ماشي. بالنسبه بقى للشغل اليومي، استغلي كل ساعة وكل دقيقة في يومك. يعني أول ما تصحي من النوم الصبح خدي ساعة لنفسك، ساعة صلي فيها، قولي أذكارك، قولي الورد بتاعك. وبيفرق جدا لما تعملي الورد بتاعك الصبح، تمام. وبعدين تفطري كويس واشربي كوباية عصير، كوباية نسكافيه، الحاجة اللي بتحبيها. يعني هيئي نفسك لليوم، ما تقوميش من على السرير كده تجري على الشغل على طول. طب ما ده الاكتئاب نفسه، فاهماني؟ وتبداي بقى تنظمي يومك كله بالأولويات. هبدا مثلا بالمطبخ، لا هبدا مثلا اعمل كذا، هطلع حاجه من الفريزر، هعمل اكل ايه، عندي غسيله شغل الغساله. كده نظمي يومك على حسب امكانياتك وعلى حسب اولوياتك. وربنا يعينكم جميعا ويبارك في صحتكم ويحسن ما بين ايديكم يا رب. وخلي بالك اي شغل، اي حاجه بتعمليه انت بتؤجري عليه. العمل عباده، سواء عملك انت مثلا موظفه او انت ربة بيت، ده كله شغل وعمل ربنا بيجازيكي عليه. وبعدين بقى عندك الاولاد مثلا بيكركبوا ومش بيحافظوا على الحاجه، بيبهدلوا الدنيا، يا ست ربنا يخلي ويبارك ويبارك في اعمارهم يا رب كده، ويديك الصحه وتعملهم كل حاجه. احنا في نعمه، في ناس كتير مش لاقيها والله يا بنات. في ناس بتتمنى ولد كده ويقلب ويكركب البيت كله وما يروقوا وراه. ربنا يبارك في اولادكم ويحفظهم يا رب، ويرزق كل مشتاق بالذريه الصالحه، اللهم امين. وبكده خلص الفيديو بتاعنا النهارده يا بنات. خلصنا الصاله كلها زي ما انتم شايفين. ما تنسوش بقى تقولوا رايكم كده في الفرش والتغييرات يعني اللي عملتها. وبصوا بقى يا بنات، انا بعد ما بخلص الفرش كده وصورت معاكم، بعد لكم اللقطه دي تاني عشان انا حطيت الحافظات بقى على السجاد. بصوا الحافظه اللي هنا دي كده انا مغطيه بيها السجاده اللي هي الكافيه اللي تحت دي، عشان طبعا في دخله الباب ما بتستحملش. وفي الجزء التاني كده من الصاله ده بقى مكان بقى المعيشه ومكان قعدنا واكلنا وشربنا وكل حاجه في المكان ده. فحطيت برده الحافظه دي يا بنات، لان الحافظه اللي تحتيها تقيله جدا، اللي هي الحافظه اللي هي الدوتس دي بتلزق في الارض كده. والفرش بتاع الانتريان عشان ما يتبهدلش معايا. وكده اول ما بيجي ضيف ولا حاجه بروح شايله بقى الملايه على كنبه الانتريه، طبعا قعدنا كله عليها فبتتبهدل بسرعه. فالمهم بروح شايله الملايه كده واروح شايله بقى الحافظات دي، وتبقى الشقه زي الفل زي ما هي. حاجات بسيطه جدا يا بنات، بس بتحافظ على بيتك يفضل نضيف على طول. نشرنا بقى الغسيل بتاعنا كده. يبقى كده خلصنا شغلنا كله النهارده يا بنات. واتمنى يكون الفيديو عجبكم وتكونوا استفدتوا معايا. وما تنسوش بقى بلايك وكومنت حلو منك كده ولايك في الفيديو. ودمتم في امان الله ورعايته، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.